Bonsoir. Je sais que tu sais, et je sais que tu sais que je sais. Et aujourd'hui, je vais vous parler d'un sujet très intéressant, très important, vital pour tout le monde, et pour même les médecins. Tenez-vous bien. Parce que moi, je suis médecin, et puis j'ai fait des bêtises dans ma vie. شكون اللي ما تيحبش البيضة مسلوقة وكتيشي اللي كان مقطوع منها dans les années 60-70 كنا تنقبطوا البيضة مسلوقة تنقسموها على جوج على ربعة بخويط باش كل واحد تاخد ربيع ديال البيض. Et puis le bed est apparu, la bénédiction est venue. Et puis en 80, j'ai fait une grosse bêtise. Je ne cache pas, c'est la vérité et je vais le dire parce qu'elle est frappée par la prescription. كنت نحماق على البيض انا ورجاء الله يرحمه ونزلنا واحد مولاي الطاجين فيه 10 البيضات للواحد بزبيده بسلامة خيركم وكوكا كولا وجلسنا تنتعشاو به كما ينبغي وداكشي جديد ما نكذبش عليكم فيه مليحه وكويمنه وفليفله حمراء on l'a rasé. C'est-à-dire, en réalité, أنا كليت 10 البيضات وهو كلا 10 البيضات. Et le lendemain, مشيت نحسن وجهي أنا تجبرت معاه هنا خرجت لي. C'est la vérité, un grand homme, un grand élasma. وأنا تنقري على الكزونتوم وتنقري الكزونتيلازما وتنقول le délai de survie ou les vaisseaux qui vont être comblés par le cholestérol. ديك الساعة تخلعت. المعنوية ديالي طاحت. تنشوف الموت قدامي والوليدات مازال صغار وكاين الناس اللي هما دابا اليوم في دار الحق كنت تنبكي نقول له ما نشوفهاش شنو قال لي خلاص هذا الطبيب دابا حتى مات هو قبل مني. Tout ça pourquoi? Pour vous dire, vous parlez du cholestérol. Le cholestérol العدو اللديد اللدود كيف تيقولوا كلشي تيخاف من الكوليسترول كلشي تيخاف منه علاش؟ باسكو الا نزل لك في العروق تيديرلك اناتيروم دابا تشوفوه في التصاور ومني غادي يديرلك اناتيروم داك العرق تيتلاشى و تيتفرع. إلا تفرع مشكلة غتوقع. إلا تفرعك في القلب تيوقع ان انفراكتور دو ميوكارد. إلا تفرع في الدماغ تيوقع اون هيميبليجي. إلا تفرع في شي محل آخر تيوقع المشاكل ديالو. هاد الكوليسترول كلشي تيقولك عندي ما عدا منو. سي با فغي. سي با فغي. لو كوليسترول 70% تتصنع في الكبدة تيصنع الذات و 30% تتجي من المأكولات اللي تناكلو. الوغ بيان سور إلا كان واحد عنده واحد المرض جينيتيك تيتسمى ليبر كوليستروليمي فاميليال هذاك هذاك مشكلته تيصنع بزاف الكوليسترول الكبده تصنع له هذاك ما غندخلش له تندخل على الكوليسترول اللي تعمل ليه هاد المشاكل اللي كليت داك لو جون دوف بلا قياس وعملت داك الغلطه في حياتي حتى مشيت لها لفرنسا وحتى مشى يزولي لي واحد العرق قلت لهم حبس انا غادي نعمل ريجيم غادي ناخذ الدوايات ديالي. الوغ هاد الكوليسترول منين ما جا عباد الله قلنا لكم 70% ماجيه تيصنعوا الذات وواجب هذا الكوليسترول عندك حسابكم ما تكونوش غالطين. il faut du كوليسترول. علاش؟ لو كوليسترول مهم جدا توت الخلايا كلها. الا ما كانش الكوليسترول لي باروا غادي يكونوا ميتين. مهم جدا للمراره لانه داك الكوليسترول تيصوب لي سيل بيليير وداك لي سيل بيليير تيساعدوا على الهضم. مهم